السلام عليكم. اجي نكملوا مع سورة البقرة من الآية 49 حتى الآية 57، صفحة 8. سيدي ربي تيقول هنايا: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. ربي هنا تيهضر مع بني اسرائيل، تيقول لهم زعما نجيناكم من فرعون، دوك القوم ديال فرعون اللي كانوا تيقتلوا الوليدات ديالهم، ديال بني اسرائيل، باش ما يتكاثروش، باش ما يعني تتقادى ديك السلالة ديالهم. والعيالات ديالهم كانوا تيديروهم بحال هكا خدامات عندهم، تيتكرفصوا عليهم ويديروهم خدامات. وربي نجاهم من هاد الناس، من هاد فرعون. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. وربي فرق البحر باش دوزهم من ديك الطريق اللي بزاف كلشي عارفها تقريبا، ومنين تبعوهم الاخرين هما يصدقوا غرقوا آل فرعون، منين تبعوهم هما غرقوهم الله. وانتم تنظرون، هما تيشوفوا فيهم. زعما دابا ربي بحال تيعاود لهم زعما على النعم اللي دار مع بني اسرائيل كثير. زعما شوف كيفاش زعما نجيناكم من فرعون، كانوا تيعذبوكم، كانوا تي تي سميتو يتكرفصوا على عيالاتكم، وحنا درنا معكم هادشي وقدام عينيكم كيفاش دوزناكم من فوسط البحر، كتشق البحر ودزتو. وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. وعدنا موسى، سيدنا موسى وعدوا الله أنه غادي يعطيه، ينزل عليه التوراة في 40 ليلة. مشى 40 ليلة بحال هكا تيغبر عليهم واحد 40 ليلة، بين ما يرجع بالتوراة. صدقوا هما في ديك الوقت اللي هو مشى باش ينزل عليه التوراة وداكشي، هما مشاو تيعبدوا العجل. يعني وانتم ظالمون، يعني ظلموا النفس ديالهم في ديك الوقت اللي هو مشى يجيب لهم التوراة اللي يوريهم الحق والباطل وداكشي، مشاو هما عبدوا العجل. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. ومع ذلك منين تابوا الله وداكشي هو يعفو عليهم الله، عفا عليهم وتاب عليهم. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. وعطينا لسيدنا موسى الكتاب اللي هو التوراة، الفرقان هو تيفرق بين الحق والباطل، زعما تيوريهم الهداية ديال الله ويوريهم كل شيء. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. وسيدنا موسى فاش رجع ولقاهم تيعبدوا العجل وداكشي، من يعني طلب منهم ان من واحد النوع ديال التوبة باش انهم يتوبوا، انهم يقتلوا شي يقتل شي، يقتلوا بعضياتهم على اساس ديال زعما تيطلبوا المغفرة من الله، بهكا كيغفر لهم الله، وبهكا انه هو التواب الرحيم. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. هما يعني كانوا شوية جاحدين، هما ما بغاوش سميتو، قال لهم بغينا نشوفوا الله، قالوا سيدنا موسى بغينا نشوفوا الله هكاك face à face، نتلاقاو معاه نشوفوه ويشوفونا، هذيك الساعة نشوفوا واش كاين. ايوا اخذتهم الصاعقة، واحد النار سخونة عافية حارة حرقاتهم، وهما تيشوفوا في بعضيا، شي تيشوف شي كيتحرق. ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. ومن بعد عاود حياهم الله عاوتاني، عاود عاوتاني نعم عليهم الله وعاود حياهم، والو بزاف ديال النعم زعما والو. وظللنا عليكم الغمام وانزلنا عليكم المن والسلوى. ودار لهم ربي سميتو واحد الوقت كان دار لهم واحد الضبابه كانت كتغطي عليهم من الشعاع ديال الشمس، كان قاصح، تيحرق وداكشي، ويعني وربي سخر لهم هذيك الضبابه باش سميتو باش تبرد عليهم زعما. وأنزلنا عليكم المن والسلوى. المن هو واحد النوع ديال الشراب، شي حاجة كيشربوها حلوة بحال العسل، بحال الشكل ديال العسل، زوينة زعما. والسلوى هو واحد النوع ديال الطيور صغيور في الحجم ديالو، وعلى ما تيقولوا زعما بنين زوين. ربي زعما سخر لهم هادشي. كلوا من طيبات ما رزقناكم. كلوا، كاينين الحوايج مزيانه، واخا هكاك ربي كان تينعم عليهم. وما ظلمونا ولكن كانوا انفسهم يظلمون. مع ذلك واخا هما كانوا تيخربقوا وما بغاوش يامنوا بالله حتى يشوفوه، مع واخا كاع هاد الايات اللي دار لهم الله، زعما ديما تيغفر لهم ويسمح لهم ويعفو عليهم ويسخر لهم حوايج مزيانه، واخا هكاك هما ديما جاحدين، ما تيبغوش يديروا الحوايج، ما تيبغوش يتبعوا الطريق. داكشي باش قال لهم ربي ما ظلمتونا، زعما ما تنقصوا من داكشي ديالنا والو. بهذا الظلم ديالكم راه غادي تمشيو لجهنم وما ناقصين حتى شي حاجة من الله، يعني ولكن كانوا انفسهم، ظلمتوا غير راسكم. يلا اللهم يسر. السلام عليكم.